كيف حال؟ ان شاء الله مناح اليوم حلقتنا زي ما شايفين احنا على ماينكرافت. هي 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 شنو؟ ما احنا ستك دايموند. هي طبعا رتبت المخزن ووزعت وسعت المخزن من هنا. طبعا سويت 1 2 3 4 5 6 شيستات ديرت وكابلستون. نفس الشي هون. خلينا نطلع فوق عشان نسوي اي شي، بس نتسلى في السيرفر. صح لا صحين. على فكرة استنوا بدي افرجيكم ايش سويت جليتش. تذكرت هذيك المرة حكيت لكم سويت جليتش ونسيت اشوف. استنوا من التحت. بيسفول. الفكرة يمكن هون. لا هون. لا هون. بقدر افتحه. هون. لا هون. نجيب الساند ونروح هلا على هنا. نحط هيكي. يلا خلصنا عاد. نحط في اللقلقة. تايم سيت داي. شباب كيف الجليتش؟ بس سوي لكم هيك راح لا نكسر هاي وهاي بعدين هاي. اوكي هيك منيح. الله عليك. الله اي لسه احنا بس كده ستيف بعرفش امتى راح نخلص منه. اي ياس. ضربتنا عن الجليتش الحلو. يلا باي جليتش. حتى بتقدر تمرق منه. في حلو الجليتش. شباب جربوه واحكي لنا رأيكم عنه. ولا البامبو وصل للسما، وصل الشمس. نكسره. الله واو يا اللاج. في لقلقة كتير قوية، بعرفش ايش لازم اسوي عشان اخفف اللقلقة. نطلع هدول. ناخد كل البامبو عشان نطلق. يلا ناخده كله. يا ريت لو في عنا باندا. اوكي كسرت هنا واحدة. وناخد البامبو عشان ناكله زي الباندا. بحلقة شهاب باندا بوك البامبو لأول مرة. ناخد وبتصور وعجبات واو. زي مشاهدات. خلينا نروح نحط الأكل هناك. بحكي ليش ما في صوت. أيوة هلا في صوت. خلينا ندخل هنا. مع نلاقي الكو كتير. مش عارف كيف اللابتوب مستحمله. كمان شوية اللابتوب منفجر. يلا نحط 3 مليون ستاك هنا.
هي معنا دايما خلينا نرميهم على الأرض ما بدنا إياهم. امزح. هاتوا ولي 10 مليون سنة عم بحاول أجمع فيهم. يا يلا بس تشفت تاخدهم. معنا كمان ستاك. هات معنا كمان ستاك. واو او ماي جاد، في سحر في الموضوع. هات نحط وردة. هذا نحط كل الأغراض اللي مش مهمة هان يلي بنحتاجها بعد مليون سنة. نحط هذا هنا. اوكي المخزن مرتب. طبعا سويت يا شباب مزرعة. نمشي لقدام هيكي. ايوه نضلنا نمشي نخرب المزرعة اللي قدامنا. استنى، هذا بيتي. لا مش بيتي، هذه آلة تصوير. ايوه هيكي، بعدين هيكي. لا مش هون، ايش مالي هون. خربت المزرعة، مش مهم. هيكي عم خلاص ريح راسك وفريهم هيكي. عن جد نوب. مزرعة بطاطا. هاي اللي بده بطاطا يحكيلي. طبعا كنت اسوي جوا مزرعة بطاطا بس شو ضراني ما جاش عبالي. طبعا هون الفرن عشان نطبخ البطاطا الزاكية اللذيذة. نروح نسلم على الحيوانات. لا. شباب بس كحة صغيرة بعرفش ليش. نحط هذه هون. بطلت أعرف أزرع ما شاء الله. ويبي خلينا نروح دغري. مزرعة البطاطا منيحة هون. مزرعة البطاطا منيحة خلاص. ضلنا ماشيين. معنا دروع، معنا كل شي مطور. خلينا نروح ناخد عين بليز. ايش حلو عين بليز. Slice difficulty hard very. يلا. اوف يا النت عندي فل محطوط فوق بس لاج. يلا ادخل خلصنا معاه. ادخل. هي. واو. Slide and hard. هيكي ممتاز. نتحول جيم مود كرييتيف. وين هالمزرعة؟ المزرعة وين البرم؟ دقت البليز واروح اقتل عمي. وين القلعة؟ عاد لا مش هون ولا هون. في مليون قلعة هون موجود. اوه فتح هذا الشيست. لا قصدي. خلينا ندخل هون. ما شاء الله في لابة تحت. اول مرة بعرف انه في لابة تحت. واو وش هذا؟ ما بقدر ازوم عليه. What? Are you serious man? ايش فيه؟ المهم هيو يلا البليز راح يموتون اليوم. كيف اغنية.
اوه البليز انحرك ابو المترسبان. واو او ماي جاد. موت. لو معنا بايرت افرجيك ايش راح يسوي فيك. شباب يلي بيعرف تي اف 2 يحكي لي. ريزيستنت 100 لا نهائية. ايوه ما طلع لي. ما طلع هذا كمان. يلا ننهي الحلقة. يطلع لنا بليزورد او شنو ما ايش اسمه. هي طلع لي ايش achievement. صح شباب بحكي لكم بعدين قصة achievement هذا. ايوه شباب ونهاية مقطعنا. اذا عجبكم حطوا لايك واذا ما عجبكم حطوا ديسلايك عشان البليز برضه. هذا جبنا ايش اسمه بليز. عشان جبنا البليز هذا حطوا لايك ولا بزعل خلاص يلا باي. حطوا لايك ها ولا بزعل. يلا باي.